السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم وينعاد علينا بالخير واليمن والبركات دايما يا رب. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض الزبادي الطبيعي وبالفراولة، بجد جميل جدا ومش مكلف خالص. وازاي نعمله في البيت كمان ويكون متماسك وجميل كده. يعني يكون طبقة، يكون طبقة من فوق كده تكون طبقة قشطة، ويكون من تحت غني كده وجميل. بجد الولاد عندك هيحبوه جدا. شايفين ما شاء الله قد ايه متماسك. يعني بجد الزبادي طبعا على السحور حاجة أساسية يا جماعة. والله ممكن كوباية واحدة بس من الزبادي يغنيكي عن السحور كله. تمام. فإن شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض طريقة عمل الزبادي البيتي بطريقة جميلة جدا، وبمكونين اتنين بس. أيوة، بمكونين اتنين بس هنعمل مع بعض كمية من الزبادي ما شاء الله عليها، ومتماسكة جدا، يعني لدرجة ان انا قلبت الكوباية معاكم بجد ما وعدش. وكمان مش مكون اي مية، يعني ما هتكون مش هيكون فيه مية خالص. معايا هنا ما شاء الله لترين من الحليب. الحليب ده كامل الدسم، يعني جايباه من عند، يعني احنا هنا في الفلاحين بنجيبه من عند الفلاح. تمام. او انت تجيبيه من عند اللبان، بس يكون كويس، ما يكونش مغشوش. في ناس بتغشه وتسيب الحليب في التلاجة وبعدين تقشط القشطة عليه من فوق من على الوش. فانت تأكدي ان هو يكون بخيره، يعني القشطة بتاعته فيه. وبقى صفيه كده، حطيه كده في الحل على النار وخليه يغلي على النار. اللبن ده طازة. تمام. جبته بقى ده لتر من الحليب، حطيته على النار وسبته لحد ما يغلي. انا عايزة الحليب بتاعي يغلي كويس، وبعد ما يغلي يبرد تماما. يعني بص، تمدي صباعك فيها تتحملي درجة الحرارة بتاعته. درجة الحرارة بتاعته تكون زي دمعة العين كده، درجة بسيطة جدا. هاخد حوالي كوبايتين. خدت كوباية اول حاجة، وبعدين كده بالكبشة بتاعتي هبدأ الم القشطة الموجودة على الوش او السمنة. تمام. هو ده اهم حاجة، تلمي القشطة او السمنة اللي موجودة على وش اللبن بعد ما يفور او بعد ما يغلي ويبرد خالص. وكمان ضفت عليه لكل كيلو او لكل لتر من الحليب الحليب نضيف علبة واحدة من الزبادي. علبة الزبادي دي مقدار 75 جرام. تمام. يعني ضفت على اللترين حليب ضفت علبتين من الزبادي. مقدار العلبة الزبادي 75، ضفتهم على الشوال اللي خدتهم من الحلة، حطيتهم في الخلاط. انا عايزاهم يختلطوا كويس جدا جدا، بحيث ان القوام معانا بيتقل اكتر. وهي دي الخميرة اللي هتخلي الزبادي يختم مننا ويمسك كويس جدا. هتقولي طيب احنا مش عايزين نضربه في الخلاط. هقولك اهم حاجة اضربه في الخلاط، بجد هيخلي كل القوام زي بعضه، وهيخلي كمان ده بيخلي القوام اكتر تماسك. تمام تمام. فضينا بقى الخليط بتاعنا اللي كان في الخلاط على كل الكمية، وبعدين بقلبها كده كويس جدا. هحس ان خلاص اللبن بتاعي ايه، تقل شوية. شايفين يعني ما شاء الله في الكبشة كده لونه بيتغير. انا هاخد بس جزء صغير او كمية صغيرة، لان انا حابة ايه اعمله بالفراولة، بنكهة الفراولة. مش عايزة كتير، انا عايزة بس جزء صغير منه. واللي حابب يخليه طبيعي، يعني ما يحطش عليه اي منكهات، تمام مفيش اي مشكلة. بس انا حبيت اوريكم ده وده. جبت بقى كوبايات بتاعتي، غسلتها ونشفتها كويس قوي. انا مش عايزة يكون في الكوباية بس ندعة مية او نقطة مية. تمام تمام. هضيف بقى كل الكمية بتاعتي الحليب بتاعي اللي هو الطبيعي، ده الزبادي بتاعي الطبيعي هضيفه في الكوبايات بتاعتي. مش حابين تضيفوا كمان في الكوبايات ممكن تسيبوه بالحلة زي ما هي كده، مفيش اي مشكلة. يعني احنا متعودين هنا في الفلاحين طبعا بناخد الزبادي او اللبن الرايب، بناكله بالعيش بيكون طعمه جميل. تمام. واللي حابب ياكله كده بالمعلقة يحطه في كوبايات او في اطباق صغيرة كده، اطباق صغيرة وعلى قد الكمية اللي احنا محتاجينها. ضفت طبعا دي شوية الحليب اللي انا خليتهم شوية على الجنب عشان اعملهم الفراولة. معايا هنا صوص فراولة جاهز، او عندك شربات فراولة، او عندك كيس جيلي من الفراولة كمان ممكن نضيفه، هيكون طعمه حلو قوي. وبعدين هحط كل الكمية بتاعتي اللي هو الزبادي الفراولة في الكوبايات كده زي ما حضراتكم شايفين. هفضي كل الكمية في الكوبايات، دي اهم حاجة. وشايفين ما شاء الله الرغاوي اللي بتكون على الوش بتاعة الزبادي دي، هي دي هتكون طبقة القشطة عندي.
يعني ما تقلقوش منها خالص. الرغاوي اللي انتوا شايفينها على الوش دي او الشكل ده كده، ده هتكون لي طبقة من القشطة، هتكون جميلة جدا. شايفين هو كده جميل ما شاء الله. نيجي بقى لأهم خطوة اللي هيخلي الزبادي بتاعنا يعني مش هقولكوا قد ايه متماسك. الخطوة دي مهمة جدا جدا. في صينية زي ما حضراتكم شايفين كده، ضفت فيها كل كمية الزبادي بتاعتي في صينية تكون واسعة، تاخد كل كمية الزبادي بتاعتي. تمام تمام. وانا بعمل كده الخطوة دي، هكون بقى ايه، مولعة الفرن بتاعي على درجة حرارة عالية جدا. الفرن بتاعي هيفضل مولع لحد حوالي 15 دقيقة، يعني ربع ساعة او 10 دقايق، اقل حاجة 10 دقايق، على درجة حرارة سخنة جدا جدا. هولع الفرن او اسخن الفرن لمدة 15 دقيقة وبعدين هطفي. طب انا عملت ايه هنا دلوقتي؟ جبت بقى شوية مية دافية او شوية مية سخنين جدا، سخن جدا، مش مغلية هي. تمام، يعني المية انا مش غلياها، انا بس مسخناها. وبعدين حطيتها كده، يعني نص عقلة كده تكون في الصينية بتاعتي، وغطيتها كويس جدا جدا بورق استرتش. تمام، او غطيها كويس جدا باي حاجة. وبعدين بقى احطها في الفرن اللي انا مسخناه ربع ساعة، وبعدين طفيت على النار، يعني الفرن دافي بس مش مولع. دخلت فيه الصينية بتاعت الزبادي بتاعتي لمدة 4 ولا 5 ساعات بقى. طلعيها بقى وما تكشفيش عنها خالص. تمام، طلعيها بقى وفكي عنها الورق الاسترتش بالراحة كده، عشان هيكون نقط مية صغيرة، انا مش عايزة نقط المية تقع في الزبادي. بجد هيكون متماسك جدا. شايفين ما شاء الله قد ايه؟ يعني الكوباية لدرجة ان انا قلبتها يا جماعة والله مش وقعت خالص ولا حصل لها اي حاجة. شايفين الجمال؟ بجد انا كنت منبهرة. طبعا انا كنت بصور لكم الفيديو ده والله ساعة السحور، يعني طلعتها من الفرن مباشرة عليكم، يعني ده كله كمان وما دخلتوش التلاجة. فما بالكم بقى لما دخلوا التلاجة؟ بجد هيكون متماسك اكتر من كده كمان، هيكون القوام متماسك كتير جدا، يعني كده طري شوية. لو دخلتوه كمان التلاجة بجد هيكون رهيب. بجد لازم تجربوا الوصفة دي، حلوة جدا، طعمه جميل. طبقة القشطة من فوق بجد تحفة، مش قادرة اقول لكم والله قد ايه طعمها جميل. طبعا يا جماعة احلى واوفر من بره بكتير، يعني احسن من اللي بنشتريه، وكمان هيعجب الولاد عندك جدا جدا. بجد طعمه جميل وخفيف كمان على المعدة. ان شاء الله هتعملوا الوصفة دي بجد وهتحبوها قوي. اتمنى بقى منكم تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتكتبوا لي كومنت جميل يفرحني كده بكلامكم. ودي كانت وصفتنا النهاردة، عملنا مع بعض الزبادي البيتي بطريقة جميلة جدا، وبألف هنا وشفا على قلوبكم، ورمضان كريم.